السلام عليكم وأهلا بكم. لا شك أن الكثير من الأشخاص يرغبون بالهجرة أو اللجوء أو السفر إلى البرتغال. أيضا هناك من يرغب بالحصول على فيزا البرتغال. هذا البلد يقع في غرب جنوب القارة الأوروبية، وتعتبر البرتغال من بين أقرب دول أوروبا إلى المنطقة العربية، خاصة بلدان شمال أفريقيا مثل المغرب وتونس والجزائر. بالإضافة إلى القرب الجغرافي، فإن البرتغال تربطها العديد من العلاقات مع الدول العربية. قد يبدو البرتغال بلدا صغيرا بنسبة سكان لا يتعدوا 11 مليون نسمة، لكن التاريخ يشهد بأن البلد كان إمبراطورية كبيرة. وتعتبر فيزا البرتغال من أكثر التأشيرات المطلوبة عند مواطني الدول العربية، بحيث تسمح تأشيرة البرتغال لحاملها عادة بالدخول إلى جميع دول الشنغن. بالإضافة إلى أن البرتغال تعتبر من بين أفضل وأشهر الوجهات السياحية في أوروبا. أنواع فيزا البرتغال، وهل تعتبر إجبارية للسفر إلى البرتغال؟ توجد مجموعة من أنواع فيزا البرتغال مثلها مثل أي تأشيرة شنغن أخرى، بحيث يجب على الراغب في طلب فيزا البرتغال تحديد نوع التأشيرة التي تتناسب مع الغاية التي يريد تحقيقها من السفر إلى البرتغال. وبصفة عامة تنقسم فيزا البرتغال إلى نوعين، وهم تأشيرة طويلة الأجل وتأشيرة قصيرة الأجل. فإذا كانت الغاية من السفر إلى البرتغال تتطلب البقاء هناك لمدة أكثر من 90 يوم مثل العمل والدراسة والزواج، فإن التأشيرة المطلوبة تكون فيزا البرتغال طويلة الأجل. وفي حال كانت الغاية من وراء السفر إلى البرتغال تتطلب 90 يوما أو أقل مثل السياحة أو تلقي العلاج أو زيارة الأقارب، فإن فيزا البرتغال تكون تأشيرة قصيرة الأجل. وقد يتساءل بعض الأشخاص الذين تجمعهم صلة قرابة مميزة مع البرتغال سواء جغرافيا أو تاريخيا أو سياسيا، هل البرتغال بدون فيزا للمغاربة أو السعوديين أو غيرهم من المواطنين العرب أم لا؟ والجواب يجب على الراغبين في السفر إلى البرتغال في أغلب الأحوال من مواطني الدول العربية الحصول على فيزا البرتغال مسبقا مهما كانت الغاية من السفر، لكن لا ينطبق الأمر على جميع مواطني الدول العربية، بحيث يسمح فقط لمواطني الإمارات بالدخول إلى البرتغال بدون فيزا. ويتم إعفاء المواطنين الإماراتيين من الحصول على التأشيرة الدخول إلى دول فضاء شنغن بما فيها البرتغال، لكن إذا كانت الغاية من السفر إلى البرتغال تتطلب مدة إقامة طويلة الأجل أي أكثر من 90 يوم، فحتى مواطني الإمارات يجب عليهم الحصول على فيزا البرتغال قبل السفر. الأوراق والوثائق المطلوبة للحصول على فيزا البرتغال. للفيزا تطلب مجموعة من الأوراق والوثائق بالنسبة للراغبين في الحصول عليها، لأنها تعتبر من بين أهم شروط الدخول إلى البرتغال، ويكون الهدف من تقديم بعض هذه الأوراق روتيني إداري، بينما يكون الهدف من البعض الآخر هو إقناع المسؤولين على إصدار التأشيرة، أي أن غاية المتقدم من وراء السفر إلى البرتغال حقيقية وليست تمويه من أجل الهجرة إلى أوروبا بشكل غير شرعي. وتجدر الإشارة إلى أن الوثائق المسلمة في الطلب يجب أن تكون باللغة البرتغالية والإنجليزية، وفي حال لم تكن كذلك يجب أن ترافقها نسخ مترجمة من عند مترجم محلل. وفيما يلي الأوراق المطلوبة للحصول على فيزا البرتغال: جواز سفر صالح لمدة 3 أشهر على الأقل بعد قضاء الفترة المرغوب إمضاؤها في البرتغال أو منطقة شنغن. نموذج طلب تأشيرة البرتغال معبأ بالمعلومات المطلوبة، صور حديثة بمقاييس جواز السفر بخلفية بيضاء، تأمين صحي على السفر ويجب أن يكون صالحا لمنطقة شنغن كلها، دليل يثبت دفع رسوم تأشيرة البرتغال، المسار المخطط للرحلة وتقديم حجوزات تثبت ذلك حتى ولو كانت غير مدفوعة بعد، خطاب أو رسالة توضيحية من أجل شرح سبب طلب تأشيرة البرتغال مرفوقة بتاريخ الوصول والمغادرة. وفي حال وجود نية السفر إلى بلد شنغن آخر يجب ذكر ذلك مع معلومات أخرى مثل الأنشطة المخطط القيام بها أثناء مدة السفر، دليل يثبت التوفر على الأموال الكافية من أجل إعالة نفسك ماليا طوال مدة الرحلة، دليل يثبت التوفر على السكن في البرتغال طيلة مدة التواجد هناك، ويمكن إثبات ذلك عن طريق تقديم حجز في فندق ما بالبرتغال أو رسالة استضافة من طرف قريب أو صديق في البرتغال في حال زيارة العائلة أو الأصدقاء. وإذا كان المتقدم بالطلب موظف، دليل يثبت التوفر على الوظيفة مثل عقد العمل أو وثيقة تثبت التوفر على سجل تجاري إذا كنت حامل لمشروع، الإذن بالتغيب من العمل خلال مدة السفر مسلم من طرف رب العمل، كشف حساب بنكي يوثق آخر 3 أشهر. إذا كان المتقدم بالطلب طالب، شهادة تسجيل من جامعة أو مدرسة أو مؤسسة التي ينتمي إليها الطالب. وإذا كنت متقاعدا، وثيقة استلام المعاش. بالنسبة لشروط القاصرين الراغبين في السفر بمفردهم: عقد ازدياد أو شهادة ميلاد القاصر المعني بالسفر، نسخ من جوازات سفر الوالدين أو الوصي القانوني عليه، رسالة موقعة من طرف الوالدين توضح موافقة الوالدين على سفر ابنهما لوحده. كيفية استخراج فيزا البرتغال: من المهم معرفة كيفية استخراج فيزا البرتغال بعد التعرف على الوثائق المطلوبة في فيزا البرتغال، بحيث يجب على الراغب في السفر إلى البرتغال تقديم طلب التأشيرة وفقا للإجراءات
الإجراءات الصحيحة، والتي لا تختلف كثيرا بالمقارنة مع فيزا شنغن من السعودية أو الجزائر أو مصر وباقي الدول العربية. وتعتبر نسبة قبول طلبات فيزا البرتغال مرتفعة أكثر بالمقارنة مع بلدان مثل فرنسا وألمانيا أو حتى إسبانيا، وتصل إلى 85%. ومن أجل تقديم الأوراق المطلوبة بالشكل الصحيح واتباع الإجراءات اللازمة، فيجب على الراغب في تقديم الطلب اتباع الخطوات التالية أثناء تقديم طلب الحصول على فيزا البرتغال. قم بتنزيل واستكمال نموذج طلب تأشيرة البرتغال، والذي يمكن تنزيله على موقع وزارة الخارجية البرتغالية. يجب التواصل مع سفارة البرتغال في بلد مقدم الطلب والتأكد من الأوراق المطلوبة لطلب الفيزا، والتي يمكن أن تختلف قليلا حسب وضعية المتقدم الشخصية وطريقة عمل السفارة البرتغالية في بلده. جمع المستندات والوثائق المطلوبة للحصول على تأشيرة البرتغال، والتي قمنا بذكر أهمها مسبقا. تسليم الوثائق المطلوبة، ويكون ذلك عادة في أقرب سفارة أو قنصلية للبرتغال في بلد تقديم الطلب. ومن أسباب رفض فيزا البرتغال هو تقديم وثائق غير صحيحة أو مزيفة، لهذا ننصح بالصراحة والجدية أثناء جمع الأوراق. دفع رسوم تأشيرة البرتغال، والتي تتراوح بين 80 للبالغين و40 يورو للصغار. الحضور من أجل اجتياز مقابلة سفارة البرتغال في حال تم الاستدعاء، لكن عادة عندما تكون الأمور على ما يرام قد لا يتم إجراء المقابلة أو تكون شكلية فقط. الانتظار خلال مدة معالجة طلب الحصول على التأشيرة، والتي عادة تستغرق حوالي 15 يوم، ولكن في بعض الحالات قد تستغرق العملية وقتا أطول. الحصول على الجواب، وإذا كان الرد إيجابيا يتم إعلام صاحب الطلب متى وأين يمكنه استخراج الفيزا. استلام جواز السفر المطبوع بالتأشيرة، يمكن للحاصل على الفيزا السفر إلى البرتغال مباشرة بعد استخراج التأشيرة. الهجرة إلى البرتغال عن طريق العمل. فيما يتعلق بالهجرة إلى البرتغال عن طريق العمل، عليك أن تعلم بأنه وفقا لقانون الاتحاد الأوروبي، إذا كان صاحب العمل يرغب بتوظيف عامل لديه، فيجب أن يقدم تبريرا اقتصاديا للدولة ليسمح له بتوظيف أشخاص بأعداد محددة. وطريقة التوظيف هي أنه يجب على صاحب العمل الإعلان عن هذه الوظيفة لمدة 3 أشهر في البرتغال، ومن ثم الإعلان عنها في الاتحاد الأوروبي لمدة 3 أشهر، وبعدها يتم توظيف الشخص الأجنبي أي المهاجر أو اللاجئ إذا لم يتقدم أحد مواطني دولة البرتغال والاتحاد الأوروبي للوظيفة، أو إذا كانوا لا يستطيعون العمل فيها، فبإمكان صاحب العمل إحضار شخص من خارج البلد. بالإضافة إلى ذلك، يجب أيضا على صاحب العمل تقديم الدعم الكامل للمهاجر أو اللاجئ للعمل معه، وتوفير ظروف إقامته في البرتغال. ولكن من المهم أن يكون الشخص الذي سيأتي إلى البرتغال للعمل أن يجيد اللغة الإنجليزية أو البرتغالية للعمل في هذا البلد. ويمكن أيضا للشخص التقديم للحصول على الإقامة الدائمة بعد 3 أو 4 سنوات، ودفع الضرائب والتأمين طوال هذه المدة. ولكن من المستحسن أن يتقدم لهذه الطريقة الأشخاص الذين يحصلون على شهادة جامعية في البرتغال، لأن فرص العثور على وظيفة من دون شهادة جامعية قليلة جدا. الهجرة إلى البرتغال عن طريق الدراسة. يوجد العديد من الطرق الأخرى للهجرة إلى البرتغال، ومن بينها الدراسة، فهي واحدة من أفضل الطرق وأكثرها أمانا، لأن البرتغال تعتبر وجهة ممتازة لطلب الدراسة والعيش فيها مع طلاب من تخصصات مختلفة في كل من العلوم التقنية والهندسة والعلوم التجريبية وكذلك العلوم الإنسانية، بتكلفة إجمالية من 10 إلى 12 ألف يورو سنويا للدراسة والحياة. ويسمح للطالب بالعمل أثناء دراسته دون وقت زمني محدد، كما يسمح لمرافقينه أيضا. ولكن عليك أن تعلم بأن الدراسة في البرتغال تتم باللغة الإنجليزية فقط، لذلك يجب أن تكون متقن اللغة الإنجليزية جيدا. ومن الممكن للطلاب في مختلف المراحل الدراسية مواصلة تعليمهم في هذا البلد في بعض الحالات الخاصة، وممكن أن يكون الشخص مؤهلا للحصول على منحة دراسية برتغالية، وبهذه المنحة تصل تكاليف الدراسة إلى الصفر. فهذه هي فوائد الدراسة في البرتغال، وتتيح الدراسة في هذا البلد للطالب السفر في جميع أنحاء أوروبا أو الانتقال إلى جامعات في الولايات المتحدة وإسبانيا والبرازيل. الهجرة إلى البرتغال عن طريق الزواج. التقدم للزواج من مواطن أو مواطنة برتغالية هو أحد طرق الهجرة إلى جميع الدول أيضا. فعن طريق الزواج تمنح جنسية المرأة للرجل، ويحصل الرجل على جنسية مزدوجة، والعكس صحيح ببعض الشروط المقدمة، وهي أن تقدم الزوجة الدعم المالي لزوجها. ووفقا لقانون البرتغال، فإن المواطن البرتغالي عليه أن يوفر نفقات المعيشة للأجنبي أي للمهاجر أو اللاجئ لمدة عام. كما يجب أن يكون الزواج مقيد في المحكمة رسميا، وفي الوقت ذاته يجب أن يقوموا بملء جميع الاستمارات حتى تنتهي جميع الإجراءات في أقل وقت ممكن. وليتمكن الزوج من الهجرة بشكل قانوني وليتمكن من الحصول على الإقامة الدائمة والجنسية، عليه أن يبقى لمدة 5 سنوات أو أكثر، وبعدها التقديم على الجنسية البرتغالية. تكلفة المعيشة في البرتغال. تكلفة المعيشة في البرتغال
البرتغال أمر مهم جدا، سواء كان الهجرة واللجوء أو السفر إلى البرتغال للسياحة. وكما يعلم الجميع بأن هناك إيجابيات تجعل السياح وكثير من الأجانب يعتبرون البرتغال وجهة هجرة ومعيشة، ومنها هو الواقع الجغرافي، وكذلك المناخ الدافئ والمعتدل في هذا البلد بشكل عام. وتكلفة المعيشة في البرتغال معقولة جدا ومنخفضة مقارنة بالعديد من الدول الأوروبية الأخرى، وفتشمل تكلفة المعيشة في البرتغال تكلفة استئجار أو شراء شقة، وتكاليف الطاقة، وتكاليف الطعام والملابس، وتكاليف النقل، وتكاليف الطبية والعلاجية، لأن تكلفة المعيشة في البرتغال بالمدن الكبيرة أعلى بكثير من المدن الأخرى بشكل عام. فعلى سبيل المثال يمكن لأي شخص يمتلك مهنة أو وظيفة مستقرة وراتب متوسط الدخل أن يعيش في البرتغال بشكل جيد وأن يتمتع بحياة جميلة ولائقة. المهن والوظائف المطلوبة في البرتغال. لتتمكن من الهجرة إلى دولة البرتغال عليك فحص الرواتب والأجور ومعدل البطالة، ويجب عليك أيضا الاطلاع على قائمة الوظائف والمهن المطلوبة فيها. لذلك سأقدم لكم قائمة لكل الوظائف والمهن المطلوبة من قبل الحكومة البرتغالية. فقطاع الخدمات له تأثير كبير على الاقتصاد البرتغالي وخاصة في قطاع السياحة، كما توسعت صناعة الاتصالات وقطاع العقارات وقطاع الطيران والفضاء، التكنولوجيا الحيوية وتكنولوجيا المعلومات. ولشبونة عاصمة البرتغال هي موطن للكثير من الشركات متعددة الجنسيات مثل نستلي ونوكيا وسامسونج، وظروف العمل في هذه المدينة أفضل بكثير من المدن البرتغالية الأخرى. وفيما يلي يمكنك الاطلاع على قائمة الوظائف المطلوبة في البرتغال: إدارة المشاريع، المحاسبة، الترجمة الفورية، وكلاء العقارات، الزراعة والسقاية، مراكز دعم العملاء، مندوبي المبيعات، برمجة وتطوير برامج الويب، برمجة الألعاب أو العمل في فريق الدعم على المنصات. أفضل المواقع للبحث عن عمل فيها: موقع جوبز إن لشبونة، موقع توب لينجوس جوب، موقع لينكد إن، موقع إنديد، موقع هايس. كل هذه المواقع سأضعها لكم في صندوق الوصف برابط واحد. أما عن رواتب اللاجئين في البرتغال: حقيقة رواتب اللاجئين في البرتغال لمدة 18 شهر فقط. أما عن الرواتب المقدمة في هذه المدة: تتلقى عائلة مكونة من 6 أشخاص 900 يورو شهريا، ويحصل الشخص البالغ على 150 يورو شهريا. يحصل الأطفال بجميع الأعمار على 150 يورو شهريا. مساعدات مالية من حكومة البرتغال لأسر اللاجئين ذات الدخل المنخفض: لكل طفل أو شاب حتى سن 17 عام سيتم دفع مبلغ 600 يورو سنويا ويقوم باستلامها أحد الوالدين. أما بالنسبة للأسر ذات الفقر الشديد سيتم دفع مبلغ 1200 يورو سنويا للأطفال أو الشباب حتى 17 عام، وسيتم تقسيم المبلغ شهريا بقيمة 100 يورو لكل شخص مستفيد. هذا هو كل شيء بالفيديو. ملاحظة: جميع المواقع المذكورة ستجدونها برابط واحد في صندوق الوصف. سلام عليكم.